سلسلتنا المتجددة معكم سلسلة نجوم الهدى، واليوم مع صحابي جليل مشهور جدا اسمه، بل إنني أقول إن هذا الصحابي الجليل هو من أكثر الصحابة رواية لحديث المصطفى صلى الله عليه وسلم. نعم، وأظنني قد علمتموه إخوتي، إنه سيدنا عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه وأرضاه، المشهور بأبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه. أما بالنسبة لتكنيته أبو هريرة، فيقول المؤرخون أن سببها كانت أن له في طفولته هرة كان يلاعبها كثيرا، وقد عانى سيدنا أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه بسبب انصرافه للعلم وانشغاله فيه وانقطاعه لمجالس رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لم يعانه أحد، وإنما كانت له أم عجوز لكنها أصرت على الشرك، بقيت مشركة ولا يفتر عن دعوتها إلى الإسلام وإلى الإيمان بالله سبحانه وتعالى وتصديق حبيبه المصطفى صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي هدى أبا هريرة للإسلام، سيدنا أبو هريرة، نسأل الله العظيم رب العرش العظيم. شاهد السلسلة نجوم الهدى يوم الثلاثاء في المدينة المنورة في الساعة 9:30 ليلة، وفي باكستان في الساعة 11:10 ليلة على القناة المدني. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد। मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह।